عايزة اقول لك بعد الطريقة دي للكرشة هتحبيها جدا. هنعمل مع بعض الكرشة بالحمص بس بطريقة سهلة جدا وبسيطة، وهتدمنيها بعد الطريقة دي. لو مش بتحبيها متأكدة مليون في المية انك هتحبيها وهتدمنيها كمان. يلا نشوف اتعملت ازاي. في حلة على النار هنضيف معلقتين كبار كده من الزيت، وعليهم معلقتين من الثوم المفروم زي ما انت شايفة كده. هفضل اقلب فيهم لحد لما لونها يبقى لونها ذهبي كده زي ما انت شايفة. هنزل عليهم بمعلقتين كبار كده من الخل، وهضيف عليهم نص لتر من الطماطم المضروبه في الخلاط كده زي ما انت شايفه، عصير الطماطم. هقلبهم بقى. عايزه اقولك في الوقت ده الريحه في منتهى الجمال. هسيبهم يتسبكوا لحد لما توصل للدرجه دي زي ما انت شايفه كده. هي كده تمام. هبتدي انزل بقى بالبهارات بتاعتنا، ملح وفلفل وكزبره وكمون، مفيش اكتر من كده. حابه تحطي في الوقت ده مكعب من مرق الدجاج، ودي حاجه ترجعلك. انا ضفت مكعب من مرق الدجاج كده زي ما انت شايفه، بس بيعزز النكهة قوي وبيدي طعم كويس قوي للاكل عموما. هبتدي بقى اقلب كده. في الوقت ده هبتدي انزل بقى بالمية بتاعتي على حسب كمية الكرشة معانا، او على حسب كمية الحمص معانا. دلوقتي هي الكمية دي كده دلوقتي تمام. هبتدي انزل بقى بالكرشة بتاعتي. انا غسلتها ونضفتها، وابتديت احطها كده اسلقها زي ما هي سليمة، قطعة زي ما هي سليمة كبيرة كده. وبعد ما اتسلقت ابتديت اقطعها مكعبات صغيرة زي ما انت شايفة، وطبعا الحجم يرجعلك زي ما انت عايزة. هتسلقيه 3/4 سوا. هبتدي انزلها بقى في الصوص اللي احنا عملناه ده. وهبتدي تاني اجيب حوالي كوبايتين من الحمص. انا برضو غسلتهم وسلقتهم، محبتش ان الفيديو يطول عليكم. دول كده كوبايتين من الحمص سلقتهم 3/4 تسوية برضو. هنزل عليهم مع الكرشة كده، وهدي عليهم النار، وهسيبهم لحد لما يكملوا السوا مع بعض. كده الطبخة بتاعتنا جاهزة وتمام التمام. هسيبهم بس كده لحد لما يكملوا السوا الحمص مع الكرشة، وهبتدي بقى اقدمه زي ما انتم شايفين كده. الموضوع ما خدش مننا بالظبط 5 دقايق او 10 دقايق كان الاكل جاهز، وحاجة كده في منتهى الجمال. الناس بقى اللي بتحب الكرشة وبتحب الاكلات بتاعة العيد الجميلة دي هتنبسط بيها قوي بجد الوصفة دي. وكمان خلي بالك ان الحمص هيديكي كمية اكبر، والحمص بجد بيبقى لايق قوي وطعمه لذيذ جدا مع الكرشه. والصوص كمان خفيف كده ومش احمر قوي زي ما انتوا متعودين في اي طبيخ عادي. الوصفه دي بجد مميزه قوي وهتعجبك. لو مش بتحبي الكرشه انا متاكده مليون في الميه انك هتحبيها. لو وصلتي بقى معايا لحد هنا ياريت ما تنسيش الاشتراك في القناه واللايك والشير.